السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه صحيحه؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. فجمعه مباركة، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله، وبالشفاء العاجل لجميع مرضانا المسلمين ان شاء الله يا ربي. فكما كتشوفوا جاتني la commande الثانيه، قلت علاش لا غادي نشاركها معكم ان شاء الله. فيها منتوجات اللي vraiment زوينين وفي نفس الوقت اثمنه مناسبة جدا، فخليكم معايا حتى الاخير ان شاء الله. وهنا بنات كما كتشوفوا donc la commande الثانية البنات، مرحبا والف مرحبا. donc اللي بغات شي حاجه، اللي عينها على شي حاجه، من طبيعة الحال مرحبا والف مرحبا البنات. فكما كتشوفوا هاد la commande البنات وصلتني في الصباح، donc اليوم الجمعة وصلتني في الصباح. فما ساليتش انني نصورها لكم باش نلوحها directement، قلت حتى نسالي و نصورها لكم من طبيعة الحال. فكما كتشوفوا la commande لي vraiment واعره، la commande لي vraiment top de top صراحة الله. فاول حاجة البنات، donc هاد la commande البنات درتها غير هكاك، فكاينين هميزات فيها وفي نفس الوقت زوينة وفنه. donc اول حاجة الهمزة الاولى هي هاد Love Potion. هاد Love Potion البنات 99 درهم، فقلت علاش لا غادي ناخذها ونشوف على الله. بالنسبة نشوف واش غتباع ولا لا، mais غادي تباع 100% ان شاء الله، حيتاش ما غاديش تلقاو واحد العطر اللي vraiment واعر في الريحة ديالو وفي نفس الوقت ب 99 درهم البنات، من غير اللي ما بغاش يتهلا في راسو. وفي نفس الوقت اش غنقول لكم، راه شي حاجة اللي top، شي حاجة اللي زوينة بزاف. في la commande الاولى خديت فيها وحده ديال بنت خالي، ومن طبيعة الحال شكراتني على هاد الريحة هادي اللي دايرة 99 درهم، فما غاديش تلقاوها بهذا الثمن البنات. vraiment top de top، vraiment زوينة بزاف، ريحه اللي غزاله وفنه وفي نفس الوقت خفيفة، ديك الرويحه اللي كتكون خفيفة في الاخر وكتبقى في الحوايج من طبيعة الحال. كما كتشوفوا راه واعرة واعره، هميزه اللي vraiment top de top البنات، والله العظيم ماشي غير كنهضر. donc الهمزة الثانية عاوتاني هاد الكريمات هادو، هاد الكريمات البنات واعرين، كيرطبوا اليدين وفي نفس الوقت كيخليو ريحه واعرة، فشي حاجة اللي top، شي حاجة اللي زوينة بزاف البنات. كما كتشوفوا غادي نخلي ليا من طبيعة الحال واحد، وهاد الربعه هادو غادي نبيعهم كاملين. كما كتشوفوا راه شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي top البنات. كما كتشوفوا غير ب 35 درهم، فثمن اللي جد مناسب البنات. فاللي عينها على شي حاجة ولا بغات تاخذ شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هاد la commande كما قلت لكم مازال ما كاينينش les clients ديالها من غير هذا اللي تبع البنات، هاد Optimals، هاد الكريم ديال النهار اللي تيحيد هكايا التجاعيد من الوجه، وفي نفس الوقت كيخلي البشرة ديالك ناعمة، وفي نفس الوقت كيخلي البشرة هكايا رطبه، وفي نفس الوقت كيخلي مع الوقت ان زعما مع المدة ديال الاستعمال او المداومة ديال الاستعمال من هاد la crème هذا كيحيد التجاعيد. هذا البنات هذا déjà كاين ال client ديالها. وبالنسبة لهاد الصابونه هذه خديتها غير الولد ديال البنات، vraiment صابونه اللي واعرة، شي حاجة تحطيها هكايا في الدوش، شي حاجة اللي زوينة وفي نفس الوقت غزاله في الشكل ديالها كما كتشوفوا. وكذلك خديت هاد الرويحه، هاد Giordani، كما كتشوفوا ما عرفت واش كتبان، Giordani Gold Essenza، vraiment الريحة ديالها top de top de top de top. ما نعيا ما نشكر فيها صراحة الله، ما غاديش نوصف الحق ديالها حيتاش vraiment top de top. هاد الريحة واعرة البنات، كلشي كيشكر في هاد الريحة هادي، vraiment زوينة بزاف البنات. هادي مازال ما عرفت صراحة الله الثمن ديالها، ولكن حتى نعرف الثمن ديالها في الكتالوج ونقول لكم اشنو كاين. ومن طبيعة الحال هاد déodorant حتى هذا خديته، déodorant vraiment زوين حتى هو، الثمن ديالو مازال ما عرفتوش حتى نشوف الكتالوج ونشوف ونقول لكم اشنو كاين. وصافي كانت هذه هي la commande ديالي، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. فاللي عينها على شي حاجة مرحبا تصيفط ليا في النمرة ديالي، اللي عندها النمرة ديالي من طبيعة الحال، اللي ما عندهاش تصيفط ليا غير ال commentaire. في الفيديو من طبيعة الحال. وهذا ما كان، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. فهاد la commande كما قلت لكم غادي نلوح هذا الفيديو هذا هذا النهار هذا، فاللي عينها على شي حاجة اولا هذا فتصيفط ليا، مازال ما زعما مازال ما غاديش la commande ديالي مازال في الدار وهذا. donc اللي عينها على شي حاجة ولا هذا تصيفط ليا في الخاص اولا هكايا تصيفط ليا في فيسبوك اللي عندها سميتو ديالي والانستغرام اولا اليوتيوب من طبيعة الحال. فهذا ما كان، غادي نوقف هذا الفيديو هذا وغادي نقول لكم شكرا لكم على المتابعة وتهلاو ليا فروسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.